الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فلا يزال الحديث في فضائل الصلوات المكتوبة. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. متفق عليه. والغدو والرواح إلى بيوت الله جزاؤه أن يعد الله لصاحبه في الجنة نزلا، أي ضيافة وكرامة، كما قال الله تعالى: ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وكلما كان العبد حريصا على الصلاة في المسجد غدوا ورواحا كان ذلك سببا في زيادة نزله وضيافته وكرامته في الجنة. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. أخرجه مسلم. وهذا الحديث من أجمع الأحاديث في فضائل الأعمال، ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم أعمالا متنوعة وعبادات متعددة مع ذكر فضيلة لكل منها. قوله الطهور شطر الإيمان، المراد بالطهور الوضوء، يدل لذلك ورود الحديث في رواية له عند الترمذي وغيره بلفظ الوضوء شطر الإيمان. والمراد بالإيمان الصلاة، كما قال الله تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم، أي صلاتكم. والوضوء شطر الصلاة لأن الصلاة لا تقبل إلا به. قوله والحمد لله تملأ الميزان، هذا فيه ثواب الاستكثار من الحمد، وأن هذه الكلمة المباركة تملأ الميزان، أي ميزان الحسنات، لأن العبد يوم القيامة ينصب له ميزان له كفتان، كفة توضع فيها حسناته وكفة توضع فيها سيئاته، والحمد لله تملأ الميزان. وهذا فيه ثقل هذه الكلمة في الوزن، وأن من شأنها أنها تملأ الميزان. قوله وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، هاتان الكلمتان كثيرا ما يقرن بينهما في النصوص. والتسبيح تنزيه لله، والحمد ثناء على الله بإثبات الكمال له، فالجمع بينهما جمع بين التنزيه للرب عما لا يليق به من النقائص والعيوب ومشابهة المخلوقات، وإثبات الكمال له بإثبات أسمائه الحسنى وصفاته العليا. قوله والصلاة نور، هذا الشاهد من الحديث، أي ضياء لصاحبها تنير قلبه وتنير وجهه وطريقه، فهي نور وضياء. وكلما عظم حظ العبد من الصلاة عظم حظه من هذا النور. ولهذا جاء في الحديث الآخر وهو في المسند بسند جيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة. قوله والصدقة برهان، أي برهان على صحة الإيمان وقوته وصلاح العبد وقوة إقباله على الله، لأن المال غال عند صاحبه، فإخراجه بنفس سخية موجب للفلاح. قال الله تعالى: ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. قوله والصبر ضياء، أي لصاحبه في سيره وطريقه، وهذا الصبر يحتاج إليه العبد في جميع أموره.
وهو منزلة عظيمة من منازل السائرين تصاحب المسلم في جميع أحواله، لأن الصبر الذي هو حبس النفس يحتاج إليه العبد في باب الطاعات ليقوم بها، وفي المعاصي ليجتنبها. وكذلك المصائب المؤلمة التي يصاب بها من موت عزيز أو فقد مال أو ولد تحتاج إلى صبر على أقدار الله. قوله والقرآن حجة لك أو عليك، لا بد أن يعرف المسلم متى يكون القرآن حجة له ومتى يكون حجة عليه، حتى يفعل الأول ويترك الثاني. قال قتادة رحمه الله: لم يجالس هذا القرآن أحد إلا قام عنه بزيادة أو نقصان. قال الله تعالى: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون، وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. هذا قام بزيادة وذاك قام بنقصان. والقرآن إنما أنزل للعمل به من العقائد والعبادات والحلال والحرام، فلا بد أن يكون المرء عاملا بالقرآن ليكون بذلك من أهله. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به، أخرجه مسلم. فالذي يعمل بالقرآن هو من أهله. أما الذي يسمع آيات الله ويقرأها ولا يعمل بها لا يكون بذلك من أهلها. قوله كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، أي كل الناس في سير من الصباح منطلقون كل في طريق، لكن هذا الغدو على نوعين: نوع يغدو بائعا نفسه لله يرجو رحمة الله وثوابه، لا يعمل إلا بما يرضي ربه متجنبا كل ما يسخطه، وبهذا البيع أعتق نفسه من عقاب الله. ونوع يغدو بائعا نفسه للشيطان والهوى همته متجهة لفعل المعاصي، فهو في سخط الله وغضبه. فقوله فمعتقها أي أعتقها من العقاب وسخط الله فكان من الناجين. وقوله أو موبقها أي بالدخول في الموبقات وهي الكبائر. فالناس صنفان: معتق نفسه بالطاعة وعمل الخيرات، أو مهلكها بالمعصية وفعل المنكرات. فهذا حديث عظيم، وهو أصل من أصول الإسلام قد اشتمل على مهمات من قواعد الإسلام. ومما ينبغي أن يعنى به المسلم في الصلاة المكتوبة أن يحرص على أدائها في أول وقتها. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن ولو استزدته لزادني. متفق عليه. قوله الصلاة على وقتها، هذا فيه حث على الصلاة في أول وقت، وأن ذلك من المسارعة إلى الخيرات والمسابقة إليها، وهو من صفات المحسنين. ولهذا جاء في النصوص حث على ذلك وترغيب فيه بأن يبادر إلى أدائها في أول وقتها، إلا ما جاء استثناؤه كالإبراد لصلاة الظهر عند اشتداد الحر، وكتأخير العشاء إذا لم يكن في ذلك مشقة. وإلا فالأولى والأكمل والأتم أن يبادر المرء ويسارع لأدائها في أول وقت. وقوله في هذا الحديث الصلاة على وقتها، فيه حث على أدائها في أول وقت. وجه دلالته على ذلك كما يقول الحافظ ابن رجب: لأن على للظرفية، والأفعال الواقعة في الأزمان المتسعة عنها لا تستقر فيها، بل تقع في جزء منها، لكنها إذا وقعت في أول ذلك الوقت فقد صار الوقت كله ظرفا لها حكما. ولهذا سمي المصلي مصليا في حال صلاته وبعدها. وأما قبل الفعل في الوقت فليس بمصلي.